أيها الإخوة، إن الله تبارك وتعالى فضل أمة محمد صلى الله عليه وسلم على سائر الأمم السالفة، وجعلها خير أمة من الأمم لأنها أخرجت للناس، كما قال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ففي هذه الآية الكريمة بيان لمهمتها ووظيفتها، هي أنها أخرجت للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ولم تخرج للأكل والشرب واتباع النفوس وللشغل في أمر من أمور الدنيا. فالأخ محمد التانيواري سيحضر ويخطب حول الموضوع: ما هي المسؤولية لهذه الأمة؟ الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام دين الله المختار، والصلاة والسلام على محمد النبي المختار وعلى آله وأصحابه الأخيار وأتباعهم الأبرار إلى يوم القرار. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وحضرات الحكم وزملاء الأعزة، كفاني فخرا وابتهاجا أن أتحدث إليكم باللغة العربية العريقة حول الموضوع المحدد: ما هي المسؤولية لهذه الأمة؟ أيها المستمعون الكرام، كان العالم قبل 14 قرنا سائرا سيره الطبيعي لا ينكر من أمره شيء، فكانت القرى والمدن عامرة بالسكان، وكانت العواصم الكبرى زاخرة العمران شامخة البنيان، وكانت الحرف البشرية ووجوه المعاش في ازدهار وانتشار. كانت الزراعة، وكانت التجارة، وكانت الصناعة، فبينما كانت سكة الفلاح في شغل ونشاط، كانت القوافل التجارية غادية رائحة بين الشرق والغرب، وكانت الأسواق مشحونة بالمتاجر والبضائع، وكان الصناعون مكبين على أعمالهم، وكانت الحكومات والإمارات والدول غنية بأموالها ورجالها، لكل وظيفة رجل كفء بل رجال أكفاء. وكان على وجه الأرض كل نوع من البشر، وكل لون من الحياة، وكل مظهر من مظاهر المدنية، لا يرى في الحياة الإنسانية عرس أو فراغ. ولم تكن في المدينة وظيفة شاغلة يترشح لها مترشح جديد، وكانت كأس الحياة مضطرعة لا تطلب المزيد. أيها الأحبة، في هذه الحال ظهرت أمة في جزيرة العرب، ووجد نوع جديد من البشر، وكأني بالأمم المعاصرة وهي تتساءل: أي داعي إلى ظهور أمة جديدة والأمم على وجه الأرض كثيرة منتشرة؟ وما شغل هذه الأمة الحديثة؟ وما مهمتها في العالم؟ وكأني بها تقول: إذا كانت هذه الأمة إنما بعثت للزراعة وعمارة الأرض، فقد كان في فلاح الطائف وأبكار مدينة يثرب وزراع وادي الفرات والنيل وربوع الكنج وجملة غني عن أمة زراعية جديدة. فقد أصبحت أراضي هؤلاء الفلاحين وبلادهم تبت لبنا وعسلا. وإذا كان المسلمون ليشتغلوا بالزراعة فقط، فلماذا لم يبعثوا في العراق وفي مصر والهند وهي بلاد مخصبة زراعية؟ ولماذا كان مبعثهم في واد غير ذي زرع؟ أيها الحملة لرسالة الله، لقد كان مبعثها لغرض سام جدا بمهمة غريبة طال عهد الإنسانية بها، وتشاغلت أمم الأنبياء عنها حتى نسيتها.
وذلك ما خاطب به الله سبحانه وتعالى هذه الأمة: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. فنبه على أن هذه الأمة ليست نابتة نبتت في الأرض كأشجار بتكة أو حشائش شيطانية، بل أنها أمة أخرجت ولأمر ما أخرجت، وأنها لم تظهر لمصلحتها فحسب كسائر الأمم، بل أنها أخرجت للناس. وذلك ما تمتاز به الأمة في التاريخ، فما من أمة إلا وهي وليد أغراضها ورهين بطنها وشهواتها، تعيش لأجلها وتموت في سبيلها. أما الأمة الإسلامية فهي أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله وتجاهد في سبيل الله. بهذه الرسالة انبثوا في العالم وحملوها إلى الملوك والسلطة والأمم، وفي سبيل ذلك هاجروا وجاهدوا، ولأجل ذلك حاربوا وعاهدوا، ولم يزالوا يعتقدون أنهم مبعوثون من الله إلى الأمم وحاملوا رؤية الإسلام في العالم. ولكن مع الأسف الشديد قد تشاغل المسلمون اليوم بالدنيا كالأمم الجاهلية، وسعوا وراءها وعقلوا حياتهم بها. فإذا أشرفتم على مدنهم وبلادهم من مركب عال لم تميزوا بينهم وبين أفراد أمة جاهلية. سعي وراء المادة في غير اقتصاد، واكتساب من غير احتساب، سهر في غير طاعة، وعمل في غير نية، وتجارة في لهو عن ذكر الله، وحرفة في جهل عن دين الله، ووظيفة في الإخلاص لغير الله، وحكومة في مشاقة الله، شغل في ضلالة، وقعود في بطالة، وحياة في غفلة وجهالة. عفوا أيها السادة وسماعا أيها المستمعون الكرام، فقد طال العتاب، وقديما قال الشاعر العربي: وفي العتاب حياة بين أقوام. من المعلوم أن حياة الأمم بالرسالة والدعوة، وإن الأمة التي لا تحمل رسالة ولا تستصحب دعوة حياتها مصطنعة غير طبيعية، وأنها كورقة انفصلت من شجرتها فلا يمكن أن تحيا بسطح أو ريب. فأما الزبل فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. إن آباءكم أيها السادة الأجلاء قد انتشروا في عواصم الجاهلية الأولى ومراكزها الكبرى يقولون: الله ابتعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. وخلصوا الأمة الرومية من عبادة المسيح والصليب والأحبار والرهبان والملوك، وخلصوا الأمة الفارسية من عبادة النار وعبودية البيت الكناني، والأمة التورانية من عبادة الذئب الأبيض، وأخرجوها إلى عبادة الله وحده، وأخرجوها فعلا من ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. والعالم ينتظر منذ زمان رسل المسلمين ينتشرون في عواصم الجاهلية الثانية بهتوف: الله ابتعثنا لنخرج العباد من عبادة المادة والبطن إلى عبادة الله وحده، ومن ضيق عالم التنافس والأثرة والجشع المادي إلى سعة عالم القناعة والإيثار والزهد ونعيم الروح وطمأنينة القلب، ومن جور النظم السياسية والاجتماعية إلى عدل الإسلام. والدعوة إلى الله هي الناحية الوحيدة
التي لا تزال خاربة في خارطة العالم، لا تشغلها أمة ولا دعوة، فإذا أمرها المسلمون أحسنوا إلى الإنسانية وإلى أنفسهم، وأمسكوا هذا العالم المتمدن الذي قد كان يأوي في الهاوية. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، أحسن وأجاد خطبته، ومواد الموضوع جيد جدا، بارك الله في جهده.